الحزين الذي في آخر المقهى. أنا الحزين الذي في آخر المقهى، أتى وفي يده أحلام ماضيه، يظن بالشعر منجى من تعلمه، وليس بالشعر من شيء لينجيه. وجئت كالغيم لا سهلا ولا عاجلا، سرقت من داخلي ما كنت أحميه. طلبت سوداء لا حلو يخالطها، كذاك عمري وفنجاني يحليه. جلست في آخر المقهى على خجل، وكنت في آخر المقهى أناديه. يا قلب عتلي فلا باب لتطرقه، وبحر حبك في صدري مراسيه. خلعت حزني على فنجان قهوتها، وليتني كنته أو كنت ما فيه، أو كنت معطفها حتى لثانية، أو كنت هاتفها أو من تحاكيه. بشوشة لو رنا حزن لمبسمها، تفجر السعد في شتى نواحيه.